السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. تتمة التمارين معادلات في الحساب المثلثي. دونك غنشوفوا هاد المعادلة اللي من نوع معادلة من نوع سينوس إكس زائد بي على 3 مضروبة في كوسينوس إكس ناقص بي على 4 تساوي صفر. دونك هاد نوع المعادلات سو جون ديكواسيون كنا نتعاملوا معاهم بهاد لا فاصون هادي. دونك عندي هنا لا ملتيبليكاسيون، دونك هادي ايكيفالونت لاش؟ لان هادي تساوي صفر او هادي تساوي صفر. دونك سينوس دو اكس بلس بي سور 3 est égal à 0 ou cosinus de x moins pi sur 4 est égal à 0. C'est clair? Oui. دونك غنخدم كل معادلة بوحدها، شاك ايكواسيون بوحدها. دونك سينوس اكس زائد بي على 4 شنو غادي يعطينا؟ كيعطينا صفر. وشنو هي الزاوية الاعتيادية اللي كنا كنقولوا بأن السينوس ديالها يساوي صفر؟ إلا كان سينوس إكس يساوي صفر هذا يكافئ أن إكس كتساوي لنا كابي. دونك عندي هذا، إذا هادشي اللي لداخل ديريكت هادي معادلة اعتيادية صافي. إيتيكالا كابي تيل كو كا أبارتيان أ زد. أو فوقاش تنقولوا أن الكوسينوس كيساوي صفر؟ راه كنا شفناها حتى هي البارح، حالة donc من لي كا بارتيكوليي. دونك كوسينوس est égal à 0 دونك x est égal à دونك هادشي اللي داخل الكوسينوس غادي يساوي ليا بي سير 2 بلس كا بي. بالنسبة للكوسينوس كنديرو بي سير الكوسينوس égal à 0 بي سير 2 بلس كا بي تيل كو كا appartient à z. مزيان، حنا علاش نقلبو؟ ديما باش كتسمع résoudre l'équation ou la résoudre une équation. Donc l'équation خصنا نقلبو على x. Ça équivalent à x est égal à moins pi sur 3 plus k pi tel que k appartient à z ou x هاد الموان 4 تتحول هنا هاد موان pi sur 3 تحولت هنا. دونك موان 4 تحولت ليها تولي لنا pi sur 4 plus pi sur 2 plus k pi tel que k appartient à z. كملنا المعادلة ما كملناش. دونك لا ريزولوسيون دو ار. دونك شنو بقى لنا؟ مجموعة الحلول في ار شنو هي الاتحاد ديال هاد المجموعتين موان بي سور 3 بلس كا بي تيل كو كا بارتيان زد اونيون اتحاد هادي خصني نجمعها بي على 4 وهادي حتى هي خصني نجمعها توحيد المقام. دونك هنا تعطيني جوج بي على 4 اللي هي 3 بي 4 بي سور 4 توحيد المقام. هنا تعطيني جوج بي على 4 جوج زائد واحد هي 3 بي على 4 بلس k pi tel que k appartient à z. l'ensemble des solutions هي خرجت لنا صافي. دونك هذه في مجموعة الحلول في R. نشوفوا l'équation numéro 5. 2 cosinus 2x moins pi sur 7 moins racine de 3 moins racine de 3. اول حاجه غنديروها خصنا نعزلو كوسينوس في جهه ونعزلو الاعداد الاخرين لي كوسينوس في جهه. دونك هذه ايكيفالونت سيت ايكواسيون ايكيفالونت ا كوسينوس 2x moins pi sur 7 est égal. هذه غتحول لجهه تولي racine de 3 وعندنا لا ملتيبليكاسيون entre 2 et cosinus. دونك فاش تحول جوج للجهه الاخرى تعطينا كسر. مزيان. دونك شنو هي الزاويه اللي الكوسينوس ديالها كيساوي لنا racine de 3 sur 2؟ دونك غتشوف في الجدول اولا في الدائره المثلثيه اللي الكوسينوس ديالها كيساوي لنا racine de 3 sur 2 هي بي sur 6. دونك بي sur 6 هيا نشوفوها نتاكدوا. دونك هنا عندي كندير ان دومي ان دومي ان دومي ان دومي خطوط متقطعه خطوط متقطعه خطوط متقطعه خطوط متقطعه. دونك هنا بدات بي sur 6 بي على 3 ايتترا. هنا قلنا كاين ان دومي، هنا غادي يكون
هنا غتكون ديك بي على 4. دونك جذر 2 على 2 دونك هذه هي جذر 3 على 2 دونك هي هذيك. دونك cette équation équivalente à cosinus 2x moins p sur 7 est égal à cosinus de p sur 7. Donc le cos x est égal à cos alpha. Cos x est égal à cos alpha. Donc غنتعامل معها تعامل عادي équivalente à هادشي اللي داخل الكوسينوس اللي هو 2x moins pi sur 7 كيساوي ليا p على 6 plus 2k pi tel que k appartient à z où had 2x moins pi sur 7 est égal à moins pi sur 6 plus 2k pi tel que k appartient à z. Bien, c'est clair. La résolution de l'équation تنقلبو على x. Donc 2x est égal هاد moins pi sur 7 غتحول هاد الجهة moins pi sur 7 غتحول لهاد الجهة اللي غتعطينا pi sur 6 plus pi sur 7 plus 2k pi tel que k appartient à z. Aussi 2x est égal à moins pi sur 6 plus pi sur 7 plus 2k pi tel que k appartient à z. Donc قلنا توحيد المقامات. نخدمو غير هنا نيت. عطينا هنا 2x. شنو المقام موحد؟ شنو هي 6 في 7 هي 42. دونك غنديرو هنا مقام موحد هو 42. هادي ضربناها في 7 عطاتنا 7 بي بلس هادي ضربناها في 6 عطاتنا 6 بي بلس 2k بي. نفس الشيء هنا عندنا 42 هادي ضربناها في 7 عطاتنا ناقص 7 بي زائد 6 بي بلس 2k بي. مزيان هادي ايكيفالونت لأنه غنديرو 2x 7 زائد 6 13 بي على 42 13 بي على 42 بلس 2 كا بي والأخرى غتعطينا ناقص بي بلس 2 كا بي. وفي الأخير غادي نلقاو يبقى لنا نهبطو هاد جوج لتحت. دونك غنلقاو إكس غتساوي لنا 13 بي جوج مضروبة في 42 هي 84 بلس هادي مقسومة على جوج هي ك بي أولا إكس كتساوي لنا ناقص بي على 84 بلس ك بي بحيث ك tel que k appartient à z. Donc l'ensemble de solutions S est égal 13p sur 84 plus 4pi tel que k appartient à z union moins pi sur 84 plus kp tel que k appartient à z. Donc on va dire l'ensemble des solutions de l'équation numéro 5. Deuxième. نحاولوا نتوجهوا l'équation numéro 6. دونك هاد الحصه هادي ديرنا غير لي زيكواسيون ملي كنعمل لي زيكواسيون مزيان في ار غندخلو في لي زانترفال. دونك 2 sinus de 3x moins pi sur 4 moins racine de 2 est égal à 0. De même façon غنحاول 3x moins pi sur 4 هاد جوج غتحول هاد جي غتولي لنا راسين دو 2 وهاد جوج كاين لا ملتيبليكاسيون دونك غتقسم على جوج. اشنا هي الزاويه اللي السينوس ديالها كيساوي لنا راسين دو 2 سور 2 هي بي سور 4. دونك خصكم تكونوا ضابطين الجدول باش تعرفوا تخرجوا هاد النوع ديال المعادلات، اما الجدول اما الدائره المثلثيه اللي درت لكم في الجزء الاول ديال الدرس. راني شرحت الدائره المثلثيه في الجزء الاول وغادي نحط الرابط ديالها هنا باش تعاودوا ترجعوا ليها، لانه اللي ما فهمش داك الشيء غادي يبقى يبان له هنا بحال غير تبان له بحال كنهضر بالشينويه. دونك ضروري تفهموا الدائره المثلثيه. دونك شنو هي الزاويه اللي السينوس ديالها عندي هنا سينوس تاعنا خص يكون سينوس هي بي سور 4. دونك مزيان كندير بحال كنختزل بحال دونك بالنسبه للكوسينوس ولا سينوس بحال اشنو كيبقى ليا
كتبقى 3x moins pi sur 4 est égal à pi sur 4 plus 2k pi tel que k appartient à z. ou de même 3x moins pi sur 4 ولكن هنا ردوا البال pi moins pi sur 4 plus 2k pi k appartient à z. مزيان دونك غنحول هذا لهاد جي ونحول هذا لهاد جي. شنو يبقى لنا دونك équivalente 3x est égal à pi sur 4 plus pi sur 4 هي 2 pi sur 4 هي pi sur 2 plus 2k pi tel que k appartient à z. هذه اللي بغينا نحسبوها اش تعطينا 4 على 4 هي 3 بي على 4 3 بي على 4 إلا زدنا عليها واخا غنديرو هنا 3 اكس شاش هنا عندي 4 بي moins pi c'est 3 pi sur 4 3 pi sur 4 plus pi sur 4 هي 4 pi sur 4 c'est pi plus 2 k pi. أنا نحاول نزربتها نمشي نشوف الحساب تحسبوها نتوما بشوية عليكم تحسبوها بشوية عليكم وتشوفوا النتيجة اللي تخرج لكم مزيان. نشوفوا هنا بقات ليا بي مزيان اكس غادي تعطينا اكس est égal à بي سور 6 دونك هاد 3 تهبط لهنا غتعطينا بي سور 6 حيت كاين عندي هنا الضرب غتحاول تولي قسمه ما ننساش حتى هنا غتقسم اذا غتمشي جوج مع جوج غتبقى ليا كا بي سور تيل كو كا appartient à z. de même x est égal à انا بقات ليا بي غتبقى ليا بي سور 3 بلس 2 كا بي بلس كا بي لان اتونسيون بلس 2 بي سور 3 انا راني غلطت هنا بلس 2 بي سور كنقسم على 3 حتى هنا تبقى لي 2 بي سور 3 تيل كو كا appartient à z. وفي الاخر غنلقاو r l'ensemble des solutions في l'ensemble r pi sur 6 plus 2 sur 3 k pi tel que k appartient à z union pi sur 3 plus 2 sur 3 k pi tel que k appartient à z. عرفت 3 منين جات قسمت هنا على 3 باش نحيد باش تبقى لي هنا x هبطت 3 لتحت هي 3 في 2 6 عاوتاني 2 مقسوم على 3 كتبقى 2 مقسوم على 3 صافي. دونك مجموعة الحلول اللي لقيناها هي بي على 6 بلس 2 كا بي سور 3 تيل كو كا بارتيون زد اي بي على 3 بلس 2 كا بي تيل كو بلس 2 كا بي سور 3 تيل كو كا بارتيون ا زد. مفهوم؟ نمشيو ليكزامبل 7 ليكزامبل نيميرو 7 واش غتكفانا هاد الوريقة ولا لا؟ الا زربنا راه غتكفانا. دونك نقلبو حنا ونخدموها في ورقة اخرى نزيدو جوج عمليات. سابعا équation numéro 7 cosinus 5x plus pi sur 3 est égal à moins racine de 2 sur 2. دونك دائما كنقلبوا على ايش شنو هي الزاويه. دونك غنحاول ندير واحد الدائره مثلثيه تكون واضحه مزيان. نديرو هنا النص شوفوا كي كنرسم انا الدائره المثلثيه هادوك لي زاندومي هما اللي كيخليوني نخدم ونعرف نحط النقط ديالي. ديما الدائره المثلثيه غير تحت 83 نخدم الدائره المثلثيه ديالي هي الاولى. قلنا كنبداو بي على 6 هذه جوج بي على 6 اللي هي بي على 3 هذه 3 بي على 6 هي بي على جوج هذه 4 بي على 6 اللي هي 4 بي على 6 اللي هي جوج بي على 3 هذه 5 بي على 6 وهذه 6 بي على 6 اللي هي بي. مزيان. المهم الا بغيت نكمل انا اش كنقولوا هنا عندي ان دومي هنا موان دومي. مزيان خدامين في الكوسينوس يعني غنخدموا في هذا المحور حيت كوسينوس عدد سالب غنخدم في هذا المحور. مزيان هذه اش غادي تكون عندي هنا نكمل غادي تكون عندي هنا بي على 4 جوج بي على 4 وغتكون هنا 3 بي سور 4. مزيان الا كانت هذه ناقص واحد هذه شنو غتكون ناقص جذر جوج على جوج. مزيان الا كانت هذه واحد على جوج شنو غتكون هذه جذر جوج على جوج وشنو غتكون هذه جذر 3 على جوج شنو غيكون هنا غيكون هنا واحد صافي. مزيان دونك شنو هي الزاويه اللي الكوسينوس ديالها كيساوي ناقص جذر جوج على جوج شنو هي الزاويه هي 3 بي على 4. دونك هذه équivalente cosinus 5x
cosinus 5x plus pi sur 3, cosinus 5x plus pi sur 3, cosinus 5x plus pi sur 3 est égal à cosinus ديال 3pi sur 4. مزيان. وفي الاخر بحال كي قلت لكم بحال كنختزل بالكوسينوس شنو غيبقى ليا؟ غيبقاو ليا 5 x بلس بي على 3 كتساوي ليا 3 بي سور 4. عندكم تبداو تختزلوها، انا كنقول لكم غير بحال غير تسهيلا باش تجيكم بسيطه صافي. بلس 2 k بي تيل كو k appartient z عاوتاني 5 x بلس بي على 3 إيتيغال بي. دونك عندنا كوسينوس، دونك غنديرو غير الناقص، ناقص 3 بي على 4 بلس 2 كا بي تيل كو كا بارتيان زد. ما كملناش، خص هذا يتحول لجي وهذا يتحول لجي. دونك شنو تعطينا؟ ديما كنمشيو بالليكيفالونس. مازال ما قريتوش المنطق العام، جاي تقراو المنطق وغادي يبان لكم هادشي مزيان. دونك هنا 3 بي على 4 ناقص بي على 3 بلس 2 كا بي تيل كو كا appartient à z de 5x est égal à moins 3pi sur 4 moins pi sur 3 plus 2kpi tel que k appartient à z. وفي الأخير غادي نلقاو نوحد المقامات دونك هنا تعطيني 12 إلا عطاتني 12 دونك هنا 9 بي موان 4 بي. راه مازال شحال واحد كيلقى مشاكل في توحيد المقامات. اتونسيون، حاولوا تضبطوا توحيد المقامات، وسيرتو في هذا الحجر الصحيح حاولوا تضبطوا اي حاجه عندكم فيها مشكل، سي لوكازيون. دونك هنا نفس الشيء، سور 2 دونك هنا ناقص 9 ناقص 4 هنا بي بلس 2 كا بي تيل كو كا ابارتيان زد. مزيان. دونك هنا غنقسم كلشي على 5. هنا 9 ناقص 4 هي 5 بي على 12 وهاد 5 غتهبط حتى هي لتحت هي صافي، زائد جوج على 5 كا بي تيل كو كا بارتيان زد. نفس الشيء هنا ناقص 9 ناقص 4 هي ناقص 13 بي 5 في 12 زائد جوج على 5 كا بي صافي. دونك هنا في الأخير مشات لي هاد 5 مع 5 شنو غيبقى ليا؟ x كتساوي ليا بي sur 12 plus 2 sur 5 كابي وناقص 13 بي على 60. x كتساوي موان 13 بي sur 60 plus كابي تيل كو. مبقاوش نساو هاد بحيث ك كتنتمي إلى z. مزيان. وبالتالي فإن اس في المجموعة r غتساوي ليا P sur 12 plus 2 sur 5 kpi tel que k appartient à z union moins 13 pi sur 60 sur 5 kpi tel que k appartient à z. وحنا لقينا مجموعة الحلول ديال هذه المعادلة. المهم نزيدو آخر مثال ونحبسو هذا الفيديو. بالنسبة لهذا المثال tangente de x sur 2 plus pi sur 3 est égal à racine de 3 sur 3. racine de 3 sur 3. ردوا البال، راه هاد الزاوية شوفوها في الجدول، شنو هي الزاوية طونجونت ديالها كيساوي جذر 3 على 3 هي الزاوية بي على 6 صافي. دونك هادي تكافئ طونجونت دو x sur 2 دونك نخدمو في اتساع نخدمو 90 دونك طونجونت دو x sur 2 plus pi sur 3 est égal à tangente pi sur 6. مزيان. بحال كنختزل الطونجونت بالطونجونت شنو غيبقى ليا؟ غتبقى ليا x sur 2 plus pi sur 3 est égal à، يلا فكروا معايا العقل على العلاقة. كنقولوا إلا كانت طونجونت x كتساوي لنا طونجونت ألفا فإن x كتساوي لنا ألفا زائد كابي. دونك ألفا عندنا هي pi sur 6، إذا pi sur 6 plus كابي tel que k appartient à z. مزيان. علاش نقلبو حنا دابا؟ نقلبو على x دونك غندير x sur 2 est égal à moins pi sur 3 حولت هادي لهادشي دونك كانت عندها إشارة زائد تولي عندها إشارة ناقص زائد pi sur 6
plus كابي تل كو ك بارتي ان زد. مزيان، هنا نديرو قبل ما نحول ديك جوج للجهة الأخرى ندير توحيد المقامات. دونك هنا تكون عندي 6 فاش ضربنا في ناقص جوج زائد بي ناقص جوج بي زائد بي بلس ك بي تل كو ك بارتي ان زد. دونك في الأخير غادي نلقاو إكس أطلع هاد جوج الفوق، يعني جوج مضروبة فاش في ناقص، هنا ناقص جوج زائد بي هي ناقص، خلي جوج هنا. دونك أطون باش ما نزرفش عليكم، إكس على جوج كتساوي لنا ناقص بي على 6 بلس كابي تل كو كا بارتي ان زد. دونك جوج إلا طلعت دابا الفوق جوج غتطلع الفوق، لأن كاين قسمة كتحول ضرب، الضرب تيتحول قسمة من بعد تساوي، إذا إكس كتساوي لنا جوج مضروبة في ناقص بي مقسومة على 6 اللي هي 3 في جوج مشات جوج مع جوج بلس كابي تل كو كا أبارتي ان زد. دونك إكس est égal à moins pi sur 3 plus kp tel que k appartient à z. سالينا شحال من واحد تيوصل هنا وتيقول ساليت، لا خصني ندير مجموعة الحلول. راه دابا حتى الآن كنقولو غيزودغ دون اغ، يعني مجموعة الحلول في اغ، إذا غيزودغ دون اغ خصني نحبس هنا بلس كابي تيل كو كا بارتي ان زد. شحال من واحد تيدير اكس كيلقاو كيحبس، لا خصك دير اس صافي. يلا نتمنى تكونوا فهمتوا هذا الشيء معنا. المهم الحصه الجايه ان شاء الله ولا الفيديو المقبل ان شاء الله، الفيديو المقبل ان شاء الله غادي يكون فيها حلول ديال هذه المعادلات في مجالات معينه، في مجالات معينه ضروري غنوصلوا للمرحله ديال اخ كنوصلوا هنا وكنكملوا، اما بالتأطير اما نخدموا بالدائره المثلثيه. يلا بون كوراج والله يوفقكم، الله يوفق لنا فيه الخير. السلام عليكم.